نقدر نقول إن سنة 1997 كانت بداية نهايتنا في مباراة الشطرنج. مباراة عادية كلش، لكن ما كنا فاهمين أبعادها. كنا نظن إن وصلنا القمة، وإن الإنسان هو المسيطر على هاي الكوكب، وإن مستحيل شيء يتفوق على ذكائنا. وهذا كان منطقي، لأن الإنسان هو المخترع وهو المكتشف. بنى كل شيء حواليه، من أدوات حجرية بسيطة إلى ناطحات السحاب والطائرات. والتكنولوجيا غيرت العالم، وقدرنا نتكيف ونعيش في أقصى الظروف، في حر الصحراء وفي برودة الجليد. وعشنا في أماكن أبداً ما كانت صالحة للحياة، وفي أقل من 100 سنة ضاعفنا أعمارنا. كل شيء كان يقول إننا وصلنا القمة، لكن شنو اللي صار في ذيك السنة؟ كانت مجرد تجربة بين أذكى إنسان وآلة، غاري كاسباروف وديب بلو. قبل ما تبدأ المباراة، كاسباروف ما كان خايف، بل كان واثق زيادة عن اللزوم، وإن ما في أحد يقدر يهزمه. لكن في لحظة صارت نقلة، مو أي نقلة ما كانت متوقعة ولا كانت منطقية، لكنها نقلة صحيحة. ومن هني كل شيء تغير. كاسباروف انهزم، لكن مو بس انهزم، انصدم. لأول مرة يحاول يفهم شلون صارت هاي النقلة، شلون آلة وصلت لشيء ما قدر الإنسان يوصل له. وقتها قالوا مجرد آلة ومجرد حسابات، لكن الموضوع ما وقف هناك، لأن بعد 19 سنة في 2016 ظهر ألفاغو، وواجه أفضل لاعب في العالم في لعبة جو، لعبة أعقد من الشطرنج بسنين. Revising the endgame. He's showing the mistake that AlphaGo made. Actually, right. Showing that he gained a little bit. صارت نفس القصة ونفس الصدمة، لكن ألفاغو ما تعلم من البشر، تعلم من نفسه، وبدأ يلعب بطريقة حتى المحترفين ما فهموها. وهني تغير شيء مهم، مو في اللعبة بل فينا احنا، لأن كنا نعتقد إن الذكاء خبرة ووقت وتجارب، لكن فجأة ظهر نوع ثاني من الذكاء، نوع يوصل لنتائج أفضل من غير ما يمر بهاي المراحل. والسؤال الحين، هل الآلة أذكى منا أو إحنا فاهمين الذكاء بشكل ناقص؟ هل الآلة تفهم ولا بس تحسب؟ وهل ممكن يجي اليوم إن مو بس تنافسنا بل تتخذ القرار عنه؟ والسؤال المهم الحين، شلون نحافظ على كوكبنا من دمار التكنولوجيا؟ هاي الأرض هي أمنا، وهي مركبتنا الفضائية، وهي المكان الوحيد الصالح للحياة. كائنات سيطرت على هاي الكوكب لملايين السنين. الديناصورات كانت أقوى منا، لكنها انتهت. مو لازم نيزك يقضي علينا، لأن اليوم صار عندنا القوة إن ندمر كل شيء بضغطة زر. والمشكلة إننا راح نواجه نفس مصير الديناصورات، لكن هاي المرة على يدنا. ويمكن كنا نظن إننا كنا نتحكم، لكن الحقيقة إننا كنا نتقدم من دون ما نفهم. ويمكن المشكلة مو في الآلة ولا في الذكاء، المشكلة
في الإنسان نفسه وفي الطريقة اللي نفهم فيها كل شيء. وهنا يبدأ الخط الخفي.